ايوا اسمع هادي مزيان. الحولي شعلات فيه العافية، البوطه تزادت، ترفع عليها الدعم، وجي في الطريق السكر، وجاي في الطريق الطحين، وجاي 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 وجاي. ها وجدوا راسكم. حاجة وحده اللي بقات، الهواء اللي كنتنفسو نحمدو عليها الله سبحانه وتعالى ديك الهواء، لان ما غادي يكون فيها لا زيادة لا نقصان، ما غادي يرفعوا عليها الدعم ولا يزيدوا لها الدعم، ولا ما غادي يطرى للهواء حتى حاجة. عرفتوا علاش؟ حيت ديال الله سبحانه وتعالى. ايوا عندكم حنا مزاوقين فيكم الا الهواء راه خط احمر. ايوا لو وصلتوا من الهواء غنوليو في عداد المفقودين والاموات. اتقوا الله، اتقوا الله في المواطن الدرويش، اتقوا الله في المواطن الدرويش، راه ما بقالو فين يعيش. الغالب الله. تحياتي للدراوش.